السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وبخير. فيديو جديد ويوم جديد. كما كتشوفوا هذا الفيديو هذا درتو قصير بزاف. هنا درت من واحد المحل كيبيعوا داكشي ديال الاثاث المنزلي. بغيت ناخذ واحد salle à manger وحرت البنات، ما عرفتش شنو غناخذ. الصراحة عجبوني هاد الكراسة هادو كما كتشوفوا. كاين واحد salle à manger اخرى ولكن الكراسي ديالها ما عجبونيش، اللي هما هادوك راهما كما كتشوفوا. وبغيت ندير هاد الفيديو قصير بزاف باش تخليو لي التعاليق ديالكم البنات، شكون حسن في الكراسة، واش هذاك النوع الاول اللي وريتكم او لا هاد النوع اللي في ال marron بحال هكايا. بالنسبة les couleurs راني اختاريتهم. كاين حتى هاد الشكل هذا الكراسة، هادو ما عجبونيش الصراحة في الجلسة، وقلت مادام حرت قلت ندير واحد الفيديو قصير هكا للمتتبعين ديالي ان شاء الله باش يخليو التعاليق من النوع ديال الكراسة اللي ناخذ. بالنسبة للطبله خديت هادي كتحل وكتسد، demandيت على هادي. السيدة قالت لي ماشي مشكل نخلي لك هادي. والكراسه قلت لها صايبي لي بحال الشكل الاولاني، انا نوريهم لكم بلاتي ماشي هادو. كاين هاد اللون ديال الطبلة كما شفتوا بحال الرخام، وكاينه هادي اللي في هاد ال couleur هذا اللون الخشب، ولكن اختاريت الاولانية اللي في ال marron. كتزيد وكتنقص على حسب الطول، يعني الا كانوا عندكم الضياف تزيدوا فيها، كان كنتو بوحديتكم خليوها كما شفتوها. صافي. كاين هاد النوع ديال الكراسة كما شفتوا، هادو صراحة حمقوني حتى في الكراسة ديالهم كتجي واعرة. داكشي درت هاد الفيديو قصير البنات، كنتمنى ان شاء الله تخليو في التعاليق من النوع ديال الكراسة اللي غادي ندير، واش هاد النوع هذا اللي كيجي عريض شوية اولا الاخرين اللي كيجيو شوية كيجيو بحال قصارين شوية كما شفتوا في الجلسة كيجيو شوية. المهم انا ما ارتحتش فيهم في الجلسة. بالنسبة للطبله هذه اللي اختاريت كما كتشوفوا هاد ال marron هذه، كاين بزاف الانواع ديال les salles à manger. غادي نتسنى الاراء ديالكم ان شاء الله في التعاليق. السلام عليكم والى اللقاء.